السلام عليكم. دونك ان شاء الله اليوم غنحاولوا نخدموا اكزامبل على لي بوينتور باش بيان سور نضبطوا النونسيون ديال البوينتور مزيان. بيان دونك ننتقلوا للباوربوينت ديالنا. اوكي بيان سور تعرفنا على لا ديفينيسيون، قلنا شنو هو بوينتور اي ان فاريابل كي كونتيان لادريس دي نوتر فاريابل. بيان دونك قلنا بيان سور هنا بيان سور لي بوينتور بيان سور لي تيب بيان سور كيكون عنده نفس التيب ديال لي فاريابل. وكيفاش كنديكلاري بيان سور بالايطوال، يعني الايطوال هي اللي كتميزي بان هاد الفاريابل ماشي فاريابل عادي مي راه بوينتور. تو سامبلومون نجيو نديكلاريو باغ اكزومبل واحد الفاريابل باغ اكزومبل نسميه اكس انت اكس باغ اكزومبل، ونجي نديكلاري بوينتور نسميه بي واللي غيبوينتي ليا على اكس. يعني تو سامبلومون كندير انت كندير ايطوال وكنسميه باغ اكزومبل بي. نقدر ندير لينيسياليزاسيون ديريكتومون هنا غوسوا، ولكن غندير غوسوا اكس نو اتونسيون كندير 1%. اوكي كندير لادريس ديال اكس اتونسيون مباشره، ولا تو سامبلومون نقدر ندير لينيسياليزاسيون من بعد. يعني هنا غندير بي غوسوا تو سامبلومون 1% اكس بحال اوكي، ولا لادريس دو اكس بحال درتها هنا ولا هنا بحال. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان بخانت اف فاش غنبغي باغ اكزومبل نافيشي لادريس دو اكس. اوكي دونك لادريس دو اكس اي دونك لاحظوا معايا مزيان بيان سور بورسونتاج نافيشها باغ اكزومبل اونتيي. اوكي بيان سور هنا شنو غادي نكتب هنا؟ تو سامبلومون نكتب ديريكتومون بي. اوكي يعني بي شنو فيه بيان سور لادريس دو اكس. اوكي مي بغيت نافيشي تو سامبلومون بغيت نافيشي الكونتوني ديال اكس ولكن باستعمال بوينتر. باغ اكزومبل اكس غانينيسياليزي باغ اكزومبل ب 5. اوكي بيان بغيت نافيشي الكونتوني ديال اكس سيتادير بغيت نافيشي 5 ولكن باستعمال لي بوينتور. تو سامبلومون غندير ديريكتومون هنا اكس ايكال دونك اكس ايكال تو سامبلومون هنا شنو كندير ايطوال. اتونسيون هنا كندير ايطوال، يعني فاش كندير ايطوال تو سامبلومون كيقصد لك اكس ديريكتومون بحال ولكن فاش كندير بي مباشره كيقول لك لادريس دو اكس. دونك نتيستيو هادشي ندير واحد اونتي سلاش ان هنا باش يدير واحد غالانين باش بيان سور نتاكد. دونك لاحظوا معايا لادريس دو اكس اي هي هاد الفالور. اوكي وبيان سور اكس reçoit 5 ولا اكس ايكال 5. يعني تو سامبلومون هنا افيشيت افيشيت 5 ولكن باستعمال البوينتور تو سامبلومون. دابا بغيت نموديفي في الفالور ديال اكس تو سامبلومون باستعمال لي بوينتور ساهله ايطوال بي reçoit باغ اكزومبل 10. اوكي بوين فيرغيل ومن بعد نقدر مثلا ندير الافيشاج من بعد ندير واحد اونتي سلاش ان ايسي ندير عاوتاني لافيشاج. اوكي لافيشاج تو سامبلومون غيتافيشا ليا غيتافيشا ليا المره 10. يعني تو سامبلومون كنقدر نموديفيو الفاريابل، يعني الفاريابل واخا مديكلاري هو راه فريمون كاين. اوكي هو الفاريابل كاين ولكن اشنو وليت كنخدم بلي بوينتور. تو سامبلومون البوينتور شنو الدور ديالو؟ انه كيعرف لادريس، يعني كيبقى ليا في نفس البلاصه اللي كاينه فيها الاكس. اوكي في نفس البلاصه اللي فيه اكس كيبقى يموديفي كيبقى يافيشي كيبقى يدير اي حاجه. اوكي بيان باش نفهمو مزيان باغ اكزومبل خلي هذا بيان سور كاين واحد ليكزومبل غيكون حسن في البارتي ديال لي فونكسيون غنستعملوا لي بوينتور باش تعرفوا بيان سور لا ديفيرونس ما بين باساج باغ فالور والباساج باغ ادريس. اوكي يعني باساج كيفاش كنقول باساج باغ ادريس سيتادير باساج باغ بوينتور، يعني كنستعمل لي بوينتور. باساج باغ فالور كنستعمل فاريابل ديريكتومون. لاحظتوا معايا اكس ايكال 10. بيان دونك باغ اكزومبل ايسي ندير باغ اكزومبل ايسي مباشره اكس ايكال اوكي ولا تو سامبلومون ندير باغ اكزومبل اكس. اوكي هنا ندير 1% اكس يعني غنستعمل ديريكتومون داكشي ونشوف شنو غادي يوقع بي كولي. اوكي بيان دونك معايا بيان سور هنا ماشي مشكل ما وقعش شي تغيير باسكو بقينا في نفس لاكاز ميموار. اوكي يعني بقينا في نفس لادريس ماشي مشكل. مي في حوايج اخرين باغ اكزومبل فاش كنستعمل لي فونكسيون كيكون بيان سور باساج باغ سميتو باغ فالور سيتادير يعني غير كيكوبي باغ كيكوبي لي الفالور وكيكوبي بلاصه اخرى. اوكي بيان دونك هادشي بيان سور اللي تعرفنا عليه في سميتو موديفيكاسيون شفناها. ليكتور بيان سور تعرفنا كيفاش يعني نافيشيو تو سامبلومون. اوكي يعني تو سامبلومون باغ اكزومبل اكس هنا مثلا نحيدو هادشي اكس باغ اكزومبل 10 هنا باغ اكزومبل فيرغيل ايكغيك بغيت باغ اكزومبل ايكغيك نعطيها الفالور ديال اكس تو سامبلومون يعني بغيت نعطيها 5 وباستعمال بوينتور تو سامبلومون غندير ايكغيك غوسوا غوسوا ايطوال
اطوال و بي مباشره ديريكتومون. يعني فاش كنقول اطوال بي تو سامبلومون فاش كنكتب لك اطوال بي سيتادير انني راه كتبت لك اكس مباشره. اوكي الفالور ديال اكس. اوكي بيان. مي فاش كنكتب لك بي بحال هكا تو سامبلومون كنقصد لك لادريس دو اكس. اوكي لادريس دو اكس يعني هذه لادريس دو اكس. متفقين؟ بيان. كذلك شنو تعرفنا كذلك على كوا على بيان سور وي لا ريلاسيون اونتر لي بوينتور و لي شين دو كاركتير. اوكي بيان سور قلنا بيان سور البوينتور كيسهلوا علينا بيان سور استعمال لي شين دو كاركتير كونتريرمون طابلو. بيان سور لي طابلو كنا بيان سور خاصنا نديكلاري وخاصنا نعطيو بيان سور لا طاي. يعني باغ اكزومبل بغينا نستعملوا لي طابلو بصح هادشي باغ اكزومبل بغينا نستعملوا بيان سور واحد شين دو كاركتير باستعمال لي طابلو غندير بحال هكا شار. اوكي و تو سامبلومون خصني ندير بيان سور باغ اكزومبل نسميها سي 1 باغ اكزومبل. خاصني ندير بيان سور اونتر لي كروشي وضروري خصني نكتب بيان سور كوا لا طاي ديال هذا ولا لو نومبر ديال لي كاركتير بليزا. هذا الشيء تعرفنا عليه. اوكي يعني اللي ما درتش هكا ديريكتومون البروغرام ما يقبلش مني. خصني ضروري نعطي واحد طاي هوك. اوكي يعني هنا في الحاله كنولي عاطي طاي ماكس. يعني شنو كيوقع فاش كنعطي طاي ماكس؟ تو سامبلومون فاش كنعطي طاي ماكس كيمشي لا ميموار كي ريزيرفي ليا 100 كاز. واخا نورمالمون انا باغ اكزومبل من بعد ندير مثلا لينيسياليزاسيون ديال سي 1 باغ اكزومبل سي 1 وسوا باغ اكزومبل وغندير لك مباشره باغ اكزومبل بونجور باغ اكزومبل. حسبنا بيان سور لو نومبر ديال لي كاركتير في بونجور كاينه مثلا غير 7 ياك. ولكن هذوك لي كاس كامله اللي من بعد مغيزيرفين يعني بحال اللي قلتي محجوزين. يعني البروغرام ديالي ما كيقدرش يوصل لهذيك البلاصه. اوكي يعني محجوزه. باغ اكزومبل باش تفهموا حسن باغ اكزومبل واحد ريستورون تصور معايا دابا انت ريزيرفيتي واحد جوج ديال الطابلات. راه حتى واحد ما عنده الحق يمشي يجلس في هذوك الطابلات الا انت يعني سمحتي فيهم. يعني بحال هكاك نفس الشيء. يعني هنا فاش كتريزيرفي يعني 100 كاز تو سامبلومون في لا ميموار 100 كاز كلها تريزيرفات. واخا انت ما غتستعملهاش كامله كلها تريزيرفات. يعني عامره لا ميموار بدون فائده. متفقين؟ باغ اكزومبل نافيشيو بوت بيان سور سي 1. اوكي وي هنا بيان سور لاحظوا معايا هادي مزيانه ملي جات هاد البروبليم بحال هكا ومزيان ملي كتبتو. لاحظوا معايا مزيان هنا شنو درت لينيسياليز فاش درت ديريكتومون ما بغاش يقبلها ليا. علاش؟ تو سامبلومون خصني نستعمل فونكسيون اس تي ار كوبي. اوكي يعني خصني نجي هنا نديكلاري لا بيبليوتيك سترينغ وعاد باش نقدر نكوبي هذيك في هذيك. اوكي يعني سوا ندير خصني نديرها مباشره ندير غو سوا وندير اونتر لي زاكولات وندير عاوتاني اونتر لي كيمين نكتب بونجور بحال هكا. اوكي خلي لك كومونتير عاد باش غادي تافيشا ليا. سينو الا بغيت زعما ندير لينيسياليزاسيون ديريكتومون ما نقدرش. اوكي لاحظتوا معايا بونجور. اوكي بيان دونك يعني لي ديريكتومون ندير لينيسياليزاسيون نو ما يمكنش. يعني بحال هاد لي زاكولات ما يمكنش امبوسيبل. يعني هنا في هاد الحاله بغيت باغ اكزومبل ندير هاد الميثود هذا ديال لينيسياليزاسيون باردون خاصني تو سامبلومون نديكلاري بيان سور سترينغ لا بيبليوتيك سترينغ باسكو نستعمل اس تي ار كوبي. تعرفنا على هادي سترينغ. اوكي دونك سترينغ تو سامبلومون غندير str coupé les parenthèses bien sûr نكتب C1 virgule bonjour. اوكي حيدوا هاد C1 وصل. هنا بيان سور غادي يخدم. لاحظتوا معايا دابا دارت. يعني تو سامبلومون ما كنقدرش نتعامل ديريكتومون. مي لاحظوا معايا فاش غنستعمل بيان سور لي شين غنستعمل بوينتور في الشين ديالي. تو سامبلومون هنا ما كاين لاش نغيزيرفي. وهنا بيان سور نقدر ندير ديريكتومون نخلي لك كومونتير. هنا نقدر ندير ديريكتومون ندير سي 1 reçoit tout simplement bonjour tout le monde par exemple. اوكي لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. سامبلومون فاش غندير ليكزيكسيون غيخدم بروغرام سون بروبليم. وي بوين فيرغيل باردون. اوكي دونك غيخدم لي بروغرام بدون اي مشكل. اوكي لاحظتوا لا ديفيرونس. يعني تو سامبلومون فاش كتستعمل هنا البوينتور صي يعني هنا ما كاين لاش نعطي طايك هو اوتوماتيكمون كيعرفو. وبيان سور كذلك نقدر ندير لينيسياليزاسيون ديريكتومون بحال اللي كنولي نتعامل اكس غوسوا. يعني واحد لونتي باغ اكزومبل اونتي اكس غوسوا مثلا 5 غديرها ديريكتومون. اوكي مي هنا بيان سور لا استعمل باغ اكزومبل لي طابلو خصك دابا تستعمل لا فونكسيون اس تي ار كوبي. كنتمنى تكون الفكره وصلت. اوكي بيان سور باغ اكزومبل نديكلاري واحد دوزيام شين ايطوال سي 2 وبغيت تو سامبلومون هذاك الشيء الكونتو ديال اللي كاين في سي 1 يولي في سي 2 تو سامبلومون نفس الشيء غندير بيان سور سي 2
reçoit C1 مباشرة directement. Ok, bien. Par exemple, on va afficher bien sûr هاد المرة C2. Ok, donc لاحظوا معايا l'exécution غتوقع ما كاين حتى شي مشكل. لاحظوا معايا bonjour tout le monde، يعني هنا في هاد الحالة affichيت bien sûr C2. Bien. شنو تعرفنا كذلك؟ صاي هادشي اللي تقريبا تعرفنا عليه. بيان سور الموديفيكاسيون هي هادي، بيان سور لانيسياليزاسيون، وبيان سور كيفاش نديكلاري بيان سور شي باستعمال لي بوينتور. كنتمنى تكون الفكرة وصلات. اوكي بيان. هنا باغ اكزومبل بونجور تو المود، هنا باغ اكزومبل نديكلاري واحد لونتي باغ اكزومبل ان، ونشوف لا طاي في هاد الحالة شحال غيولي. اوكي اس تي ار لين، اس تي ار لين يعني كتريتورني ليا لا طاي ديال لا شين دو كاركتر. اوكي تعرفنا على هاد لا فونكسيون. وهنا بيان سور غندير لافيشاج، حيدو هادي لافيشاج بيان سور ديال هاد الان. اوكي برنت اف باش تعرفوا بيان سور شنو كيوقع. برنت اف بورسونتاج دي retour à la ligne virgule ان. اوكي بوان فيرغول. لاحظوا معايا هنا بيان سور هنا نورمالمون شحال غيعطيني من كاركتير، يعطيني نومبر ديال الكاركتير، يعني اوتوماتيكمون كيمشي كيحسب بيان سور هنا فاش يعني تو سامبلومون فاش كدير لي تيكلاري باستعمال لي شين كتبقى بحال اللي قلتي مفتوحه، لا طاي مفتوحه، مي اوتوماتيكمون كتعطي لينيسياليزاسيون صاي الشين ديالنا كتحبس، يعني صافي يعني لا طاي ولا هذا هو الطاي ماكس. اوكي يعني تو سامبلومون باغ اكزومبل بغيت ندير مثلا نفس لينيسياليزاسيون ونزيد باغ اكزومبل شي حاجه اخرى بونجور تو الموند، وندير مثلا هاي ولا شي حاجه ها. دونك لاحظوا شنو غادي يوقع. خصني ندير لكم لافيشاج، دونك خلي لك كومونتير. هنا بيان سور في بوتس اللي كتافيشي ليا الشين سي ان بوان فيرغيل. شوفوا شنو غادي يوقع. وي دونك يعني ما كاينش مشكل. لاحظتوا كيفاش ما وقع حتى شي مشكل. شنو وقع بحال قلتي لا طاي كنقدر نتحكم فيه كيف ما بغيت. اوكي يعني باغ اكزومبل هنا ايتي عاود درت لينيسياليزاسيون بونسوار راه غادي دير. اوكي يعني واخا عطيتو صغار من الاول دونك سامبلومون غادي نفس الشيء، يعني ما غاديش يوقع حتى شي مشكل. اوكي لاحظتوا معايا بونسوار بيان. صاي دونك توقفوا هنا في هذا ليكزومبل. بيان سور هادشي غنضبطو مزيان في لي زيكزارسيس، وان شاء الله فاش هاد البارتي ديال لا فونكسيون غنعطيكم واحد الحوايج اخرين. اوكي عندهم علاقه مع لي بوينتور.